الخوت، السلام عليكم، نهاركم مبروك. نسقسيكم غير واحد العفسه، نعرف غير واحد الحاجة والله، est-ce que انا هو ولا كاين بزاف مني؟ بالك كاين 14 محمد، بالك اني نوض نلقى روحي في كوما، نوض نلقى روحي خسر روحي، نوض نلقى روحي تليفوني ما حبش. الناس bon، الناس اللي عيطوا تهولوا عليا وقالوا لكم merci beaucoup. بس الانسان ولا ينوض مرقاد عندك يولي تلقى روحي عندك. خرج في فيديو البارح، شكيت في روحي البارح وحده، سمعوني دروك راه في الكوما، راه بين الموت والحياة، ها في الرياضة. والاغنية الجديدة رانا طلقناها، مازال في قلبي مارا. صاي شفتوني بعينيكم، تشوف ها شوف شوف. المهم والله اللي تهولوا اليوم الخوت، اليوم رانا في ابو ظبي في اوتيل فيلاجيو établissement Trend. le samedi نروحو نديرو الروبله البلباله. ايا السلام عليكم الخوت، السلام عليكم، نهاركم مبروك. نسقسيكم غير واحد العفسه، نعرف غير واحد الحاجة والله، est-ce que انا هو ولا كاين بزاف مني؟ بالك كاين 14 محمد، بالك اني نوض نلقى روحي في كوما، نوض نلقى روحي خسر روحي، نوض نلقى روحي.